أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. وهو العزيز يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله فلما زاغوا أزاغ
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم. سبحان الله الله الله. إني رسول الله إليكم مصدقا مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر وإذ قال عيسى ابن مريم أحسنك الله. أكرمك الله. ما شاء الله يا مقرئ ابن المقرئ. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى والله لا يهدي القوم الظالمين ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى اللهم بارك في صوتك. الله يزيدك. زد وزد بركة وفضلا ورحمة. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو والله لا يهدي القوم الظالمين ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو حياك الله ما شاء الله سبحان الله. والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره صدق الله العظيم وبلغنا